السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا لا فيديو بصحه جيده. اليوم ان شاء الله وصفه جديده، غادي نحضروا كويرات ديال السردين كيجيو رائعين، غادي نرافقوهم بواحد العصير ديال الحامض كيجي هائل البنات ومنعش. وكنتمنى تعجبكم الوصفه ديال اليوم وتجربوها. طريقه البنات سهله وبسيطه، كل مبتدئه ممكن تجربها وتجيها من اول مره، تجيها رائعه البنات وبنينه. غادي ندوزو نشوفوا المكونات والطريقه اللي غادي نحضروا بها السردين، وعاد غادي نشوفوا الطريقه ديال التحضير ديال العصير الحامض والمكونات اللي غادي نحتاجو باش نحضر. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو الكرات ديال السردين، عندي 5 ديال المطيشات مقطعين طريفات صغار، عندي كيلو ديال السردين غسلته ونقيته مزيان وطحنته، عندي قزبور ومعدنوس، عندي الثومه 5 ديال الريوس مطحونين، عندي حامضه، عندي بصله متوسطه مقطعه طريفات صغار، عندي زيت الزيتون. بالنسبه للتوابل عندي التحميره، عندي الابزار، عندي فلفل الحار غبره، عندي خرقوم بلدي، عندي سكنجبير، عندي الكمون والملح. غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. اول حاجه غادي نبداو بها هي كفته ديال السردين، غادي نديروا لها شرموله. غادي ناخذو، انا عندي هنا كيلو ديال السردين طحنته، غادي نضيفوا ليه قزبور ومعدنوس واحد الكميه لا باس بها. كيف ما كتعرفوا السردين كيبغي قزبور ومعدنوس والثومه. غادي نخليو شويه لاصوص، غنضيفوا الثومه، من بعد غادي نضيفوا شويه ديال الزيت البلديه، غادي نضيفوا الحامض. غادي ناخذوا شي حامضه يكون فيها الماء، يعني تكون القشره ديالها رقيقه باش يكون فيها الماء بزاف. غادي نعصروها على الحوت ديالنا. الحوت يبغي الحامضه البنات كيف ما كتعرفوا. انا خديت حامضه يعني متوسطه، غادي نعصرها كامله على الحوت. غادي نحيدو لا دازلنا شي عظم. صافي غادي ندوزو باش نضيفو التوابل. غنضيفو التحميره او البابريكا، غنضيفو الابزار، نضيفو شويه ديال السودانيه غبره كتبقى اختياريه، غنضيفو شويه الخرقوم بلدي، غنضيفو سكينجبير، غنديرو شويه ديال الكمون، واخيرا غنضيفو الملح حسب الذوق. صافي من بعد غادي نخلطو الحوت ديالنا مزيان باش يتشرب لنا التوابل اللي ضفنا ليه والقزبور ومعدنوس والثومه. ضروري نخلطو مزيان البنات باش ندمج لنا الحوت مع العطريه اللي ضفنا. من بعد غادي نحاولوا نغطيوه باش ندخلوه للثلاجه باش يتشرب لنا الاقامه ديالنا اللي ضفنا ليه وكتنقص ليه الريحه ديال الزفار. ضروري البنات هاد المرحله. صافي من بعد غادي ندوزو باش نوجدوا لاصوص ديالنا. غادي نضيفوا البصله في شي اناء فاش غادي نطيبو، نديروها تشحر، غنضيفوا ليها زيت المائده وغادي نشحروها هي الاولى. كيف ما كتشوفوا البنات كنحاولوا نشحروا البصله ديالنا مزيان على نار هادئه باش ما تحرقش لنا البصله. من
من بعد ما كتاخد اللون الذهبي كنضيفوا ليها مطيشه مقطعه طريفات صغار. انا البنات ما كنطحنش مطيشه، كنحاول نقطعها طريفات صغار وكنشحرها مع البصله. بهذه الطريقه البنات كيجي لاصوص بنين. ملي كتشحر مطيشه والبصله في ديك الزويته صافي كنحاول نخلطوا البصله ومطيشه مزيان. ضروري البنات العافيه تكون مهيله باش ما تحرقش لنا مطيشه، حيت ما غاديش نضيفوا الماء في هذه المرحله، غادي نخليو غير مطيشه تطلق الماء ديالها وتشحر مع البصله. كيف ما كتشوفوا البنات مطيشه ملي كتبقى تعسل هي والبصله كتطلق لنا الماء. انا البنات مازال ما ضفتش الماء عليها، صافي كنضيفوا ليها ديك الثومه اللي خلينا. وكنضيفوا الربيع حتى هو اللي خلينا وكنحركو. صافي كندوزو باش نضيفوا التوابل على المطيشه ديالنا. بالنسبه للعطريه غادي نضيفوا ابزار، غنضيفوا الخرقوم، غنضيفوا الكمون وشويه ديال السكينجبير وغنضيفوا الملح حسب الذوق. واخيرا غنضيفوا شويه ديال التحميره او البابريكا وغادي نخلطوا لاصوص ديالنا. غادي نشحروا لاصوص ديالنا شويه ومن بعد غادي نضيفوا واحد الكاس ديال الماء. عاد غادي نضيفوا الكرات ديال الكفته. من بعد ما خرجت الكفته ديالي من الثلاجه حاولت نخدمها شويه بيدي باش تعاود تنسجم ليا التوابل مع الكفته. وكيف ما كنعرفوا الحوت كيكون طالق واحد شويه ديال الماء صافي وغادي نكوروها. بالنسبه للكرات الحجم اللي بغينا، واش كبارين ولا صغار، صافي غادي نستمروا حتى نساليو الكميه ديال الحوت كامله اللي عندنا. من بعد ما كورت الكفته ديالي ضفتها للصوص ديالي ديال المطيشه وخليتها تغلي شويه. من بعد زدت عليها واحد الخويط ديال زيت البلديه صافي وغادي نحركو وغادي نخليو لاصوص تشرب وتندمج لنا ديك الزيت البلديه اللي ضفنا. بالنسبه للعصير غادي نحتاجو فيه واحد الحامضه كبيره وواحد الياغورت ديال الفاني وسكر سنيده حسب الذوق. وغادي نحتاجو واحد لتر ديال الماء، انا كنت واضعاه في الثلاجه باش يجيني العصير ديالي بارد. غادي نوضعوا اللتر ديال الماء في الخلاط الكهربائي. من بعد غادي نضيفوا ليه الحبه ديال الحامض اللي نقيتها مزيان، حيدت ليها ديك القشره البيضاء والنواه ديالها صافي وغادي نضربوا ديك الحامضه مع الماء مزيان. غادي نطحنوا ديك الحامضه مع لتر ديال الماء مزيان. من بعد ما طحنتها صفيت الخليط ديالي وغادي نضيف ليه الياغورت ديال الفاني وغنضيف ليه سكر سنيده. يعني السكر تيبقى حسب الذوق، واش بغينا العصير يجينا حلو ولا يجينا ناقص. انا وضعت 4 ديال المعالق كبار ديال السكر.
صافي وغادي نعاودو نضربو الخليط ديالنا. كيف ما قلت لكم غادي نعاودو نخلطو الخليط مزيان. وهي الكفتة ديالنا البنات من بعد ما طابت صدقوني كتجي بنينه، كتجي فيها واحد اللذه والصوص ديالها كيجي عاقد. كنتمنى تجربوها بهذه الطريقه، انا متاكده غادي تعجبكم. وبالنسبه للعسل البنات انا متاكده الا جربتوه ما عمركم غادي تستغنوا عليه. كيف ما كتشوفوا المكونات ديالو اقتصاديه، كيجي منعش. كنتمنى البنات الوصفات ديال اليوم يكونوا عجبوكم، ولا عجبوكم ما تنسونيش من واحد التعليق محفز وواحد اللايك للتشجيع، وتبارطاجيو الوصفه مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده. بسلامه عليكم، نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله.